بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. هلا اليوم إن شاء الله تعالى راح أشرح كيفية استيراد معلومات وبيانات موجودة بملف PDF وأعملها استيراد على برنامج الإكسل. أنا بالنسبة لي عندي معلومات موجودة بملف PDF على الشكل التالي. في عندي هذا ملف PDF موجود فيه معلومات حابب أعمل استيراد للملفات الموجودة بهذا الملف على تطبيق الإكسل. كيف راح الطريقة؟ بكل بساطة على الشكل التالي. راح نفوت على برنامج الإكسل هيك على الشاشة الرئيسية، القائمة الرئيسية الموجودة عندي هون بالأعلى. نختار خيار اسمه بيانات، بعد خيار اسمه الحصول على بيانات. بالأعلى على اليمين في خيار اسمه الحصول على بيانات. من وين بدك تحصل المعلومات؟ من ملف. بعدين اختار انه امد يجيب المعلومات من ملف PDF. رح نكبس عليه لقطة هيك. رح نختار الملف PDF اللي بدي اعمل له استيراد للمعلومات منه. هذا هو ملف PDF، اعطيه استيراد. هلا عم يعطيك على الشكل التالي، عم يعطيك هون الصفحات الموجودة بهذا الملف PDF. تكبس عليه هيك على الشكل التالي فيعطيك المحتويات بكل صفحة موجودة. بإمكانك تختار صفحة محددة أو بإمكانك تحدد جميع الصفحات. بإمكانك تحدد، فرضا بدك تحدد صفحة واحدة عشان تعمل استيراد منها، بإمكانك تحدد الصفحة. بعدها تكبس على كلمة تحويل بيانات. أنا بالنسبة لي بدي اعمل تحميل، بدي اعمل استيراد لجميع المعلومات الموجودة بجميع الصفحات بملف PDF. نكبس خيار حدد عدة عناصر. حدد هيك، بدي احدد هيك فرضا 3. بامكانك تختار الملفات كلها وبامكانك تحدد الشيء اللي يناسبك. فرضا حددت 1 2 3، بدي 4 اعمل استيراد للمعلومات الموجوده ب4 صفحات بملف PDF. بعدها اكبس كلمه تحويل البيانات. هي عم يعطيك انه انت عملت استيراد ل4 ملفات. بعدها اكبس على كلمه اغلاق وتحميل. اغلاق وتحميل. فمثل ما شايفين عندي رح تحمل عندي ال4 ملفات، صفحة صفحتين 3 و4. فمثل ما شايفين عندي هون هاي الملفات تحملت وعملت استيراد للمعلومات الموجودة بملف PDF. مثل استيراد عندي على الإكسل. هلا صار بإمكانك تعمل تعديل لأي شيء بدك. فرضا بدك تعدل هيك رقم، مثل ما شايفين عندي هون بإمكانك تحدد الشيء بنفسه، بإمكانك تعدل عليه كأنه ملف إكسل. هيك بكل بساطة حولنا واستخدمنا معلومات وعملنا استيراد لمعلومات جبناها من ملف PDF وعملنا استيراد على ملف الإكسل، وصار بإمكاني أعدل أي ملف. هاي كانت الطريقة بكل اختصار. هذا الفيديو إن شاء الله تعالى بيكون انتهى. بشوفكم بالفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.